جماعة الخير، رانا واجدين انا وبنتي شابة. قريب تخلص هادي نديرو. انا واجدين، رانا رايحين نتعشاو اليوم. التيفوشي عنده واحد البيتزا بزاف بزاف بنينه. قلت لكم لازم نعاود نروح، راني حابة ندوق المقلوب تاع تيفوسي و les bâtons هذوك تاع فروماج. تيك توك وقالوا لي غير دوقي les bâtons تاع تيفوسي والمقلوبات تاعهم. donc راني رايحة حبيبتي ناكلهم ونقول لكم واش رايي. هاي ليليان، ليليان واش راكي حابة تاكلي؟ بلاش. Qu'est-ce que tu veux manger؟ بيتزا. بيتزا. ديك النهار كاينه بيتزا بزاف بزاف بنينه تاع ايمي. هذا تاع ايمي. Ouais. Ouais. هيا نسقم لها شعرها ونجي. On est prête. انا ميتش ميتش، انا ميتش ميتش. اليوم كان حل واحد الحانوت، داقت لي اللي ما عرفت، واحد الحانوت حل جديد، كانوا دايرين des promos تاع les enfants من et خسارة اليوم باش شفت la story تاع واحد les influenceurs. المهم شوفوا لي بنتي شحال شابه، لازم نشري لها حوايج، نشري لها مساسك. الله الله، شي نول في الشعر mais elle est belle. هيا ديماريو. Oui, j'ai faim. الو. C'est vrai que les stars يديروا parce que بالة عند بيتزا تيفوسي parce que la dernière fois كي كليت البيتزا تاعهم قاعدة نقول impossible، لازم نعاود نولي ولازم ناكل المقلوب ولازم ولازم. شوفوا رحت. جينا انا وليا نشوفوا واحد ال bébé، رانا في ال downtown vu que c'est le week-end. شنو هاد ال bébé مع وجهه؟ Un bébé. شوفوا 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 تي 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 تي، هاوليك bébé، c'est un bébé. نعطيك un challenge. صح، كي حابة ديري ال challenge صح، لازم تجري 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 وتدخلي في هذاك ال cercle. شحال كبير هذاك ال cercle، هو يبان لكم كبير. ليان دوكا هاوليك ال cercle لازم تصوتيه دبر. Il est immense. هيا ماما صوتي، هيا. هنا حندير لكم cache-cache. Oui, cache-cache, c'est moi la tueuse. صح tueuse، وانايا نتخبى. هي راهي بتليفون وانا راهي بتليفون. 2 1 2 je vais la trouver. Regardez qu'est-ce qu'elle pourrait faire. Je sais pas. Elle est totalement forte dans ce jeu. Tu m'as pas trouvé, tu m'as pas trouvé. Je lui ai donné l'indice. Maintenant, un autre bas. Les trois modes. Oh non. Non, t'es pas plus forte que moi. Allez, go. Tu dois m'allonger parce que regardez, sinon elle va me voir avec moi. راهي باينة وراهي مخبيه. لا لا، راني نحوس على بنتي، راني نحوس على بنتي. Regardez caché dans ce meilleur caméra. Tu voulais. Si on va jouer à tag, explorer downtown, moi et maman. On l'a pas déjà vu beaucoup, mais on va voir. Regardez les buildings qui sont juste là. C'est des buildings. Regardez, il y a d'énormes buildings. Regardez. Je me demande c'est quoi ces deux buildings. Est-ce que c'est une société ou c'est une maison? Je sais pas.